العالم الحسن بن الهيثم. في عصر ازدهر فيه العلم وامتلأت الأمة الإسلامية بالعلماء في كل المجالات، ولد في البصرة بالعراق طفل سيكون له شأن كبير وسيصبح لأفكاره تأثير في العالم كله. إنه الحسن بن الهيثم البصري الذي جاء إلى الدنيا عام 45 و300 من الهجرة. وكعادة أغلب العلماء لم تكن طفولته طفولة عادية. لقد أمسكت بك أخيرا. هذه يا براء هي المرة الأولى التي تتمكن فيها من الإمساك بي، أما أنا فقد أمسكت بك عشرات المرات. عشرات المرات؟ أنت تبالغ يا صالح. بل أنت من لا تعترف بهزيمتك. من المهزوم الآن؟ ها؟ سنحتكم للحسن. يا حسن، ما رأيك؟ إنه أمر غريب فعلا. أليس كذلك؟ بلى، شيء عجيب يحدث. العصا أراها الآن مستقيمة، ثم أراها كأنها تنكسر عندما أغمس نصفها في الماء. لا بد من وجود تفسير لهذا. عن ماذا يتحدث؟ لا توجد لدي أدنى فكرة. إنها ظاهرة جديدة تشغلني، سأظل أفكر فيها حتى أجد لها حلا. سأضمها إلى ملحوظاتي الأخرى. يا إلهي، ما هذا؟ هذه أشكال هندسية. هندسية؟ نعم، هذا المثلث مثلا، أتعرف أن كل أضلاعه متساوية في الطول؟ بينما هذا المثلث... كفى يا صديقي، بالنسبة إلي كلها شكل واحد. لماذا تضيع وقتك في هذه الأشياء بدلا من اللعب معنا؟ أشعر بمتعة أكبر وأنا أتعلم أو أحاول البحث عن إجابات للأسئلة التي تشغلني. أنت أغرب من صادقتهم. لقد أوشكت الشمس على الغروب. لابد أن أذهب إلى المنزل. وداعا، سأذهب أنا مع الحسن، فمنزلنا بالقرب من منزله. حسنا، سأذهب إلى المنزل. هل ستأتي معنا غدا؟ يا بصري، يا ابن الهيثم، ماذا بك؟ هل تعتقد يا صديقي أن القمر مضيء؟ أعتقد بالطبع هو مضيء. ألا ترى النور الذي يشع منه؟ لما إذن لا نراه بوضوح في النهار؟ لأن ضوء الشمس أقوى من ضوئه. لا أعتقد. إذا أضأت شمعة كبيرة وشمعة صغيرة في غرفة واحدة فسترى ضوء الشمعتين. لا أستطيع يا صديقي التفكير في مثل هذه الأمور. سأتركك لأفكارك وألتقي بك غدا. غدا؟ لا أعتقد. لماذا؟ سأذهب إلى مدرس الرياضيات صباحا، ثم أمر على جارنا الطبيب لأستفسر منه عن بعض الأمور في جسم الإنسان التي أريد فهمها. وسمعت أن أحد علماء الفلك قد نزل في منزل بالقرب منا وهو في طريقه إلى الحج، وصاحب المنزل صديق أبي. سأطلب منه أن أجلس معه قليلا ليجيبني عن سؤال القمر هذا. ثم إلى أين تذهب يا براء؟ بدأ الصداع يصيبني من كثرة ما قلت، وأنا أريد أن أنام كي أستيقظ نشيطا لأتفوق على الجميع في مسابقة الركض. وداعا. كل منا يريد أن يتفوق بطريقته يا صديقي. وداعا. استمر الحسن بن الهيثم في تحصيل العلوم طفلا وصبيا وشابا. كلما تقدم في العمر ازدادت رغبته في تحصيل المزيد والمزيد من المعارف والعلوم، ولكن لم يكن من الممكن أن يمضي وقته كله في تحصيل العلم فقد كان لابد له أن يعمل. كم هو رائع أن نسير في نفس الطريق الذي كنا نسير فيه ونحن أطفال، ولكن بدلا من الذهاب للعب نذهب للعمل. أتعتقد يا صالح أن العمل أفضل من اللعب؟ ليتنا ظللنا أطفالا لا نتحمل المسؤوليات ونلهو كيفما شئنا. ماذا بك يا براء؟ أنت كسول للغاية. إننا نعمل في ديوان الدولة، عمل راق ومهم. ألا يشعرك هذا بالفخر؟ قل له شيئا يا ابن الهيثم. هل تذكر عندما كنا أطفالا كنتما تتعجبان من عدم رغبتي في اللعب معكم واهتمامي بتحصيل العلم؟
أنت لم تتغير يا صديقي حتى اليوم. هذا هو ما أريد قوله. العمل ليس نهاية الطريق، إنه وسيلة ليساعدنا على المعيشة وكسب المال. نحن نعمل لفترة أثناء اليوم، وبقية اليوم ملك لنا. لا تجعل العمل مصدر إزعاج لك، بل اجعله دافعا لتصبح حياتك أفضل. وحافظ على ذلك الطفل الصغير الذي بداخلك، إنه يمنح الحياة مذاقا رائعا. كما حافظت أنت على الطفل المحب للعلم. تماما. كلماتك هذه تقنعني وتشعرني بالراحة. يبدو أن تحصيل العلوم يجعل الإنسان يفكر بطريقة أفضل. هذا أكيد. ألا ترى كم أنا سعيد بحياتي؟ هل قررت أن تحصل العلم أنت أيضا؟ بل قررت أن أصادق من يحصله. على الأقل سأضمن نصائح مجانية مفيدة. هيا لننتهي سريعا، فعندي تجارب أريد القيام بها عندما أعود للمنزل. ما هي التجربة الجديدة التي سوف تقوم بها يا صديقي؟ ستعرفان عندما ننهي العمل. وقت العمل لا ينبغي أن يضيع في شيء سوى العمل. ألم أقل لك؟ نصائحه دائما رائعة. ما كل هذه الشموع يا ابن الهيثم؟ لدي يا صالح نظرية عن الضوء، وأريد التأكد من صحتها. هل هناك ما يمكن اكتشافه عن الضوء إلا أنه ضوء؟ طبعا يا براء، سأخبرك. هذه الشمعة هي مصدر الضوء، وهذه عوازل للضوء. كل عازل من هذه العوازل به ثقب كما تريان. سأحجب هذا المصدر هكذا، ثم هكذا، ثم هكذا. والآن الثقوب الثلاثة على مستوى واحد. هل تريان ضوء الشمعة؟ نعم، أراه بوضوح. دعني إذن أحرك هذا العازل هكذا. لقد اختفى الضوء. كنت متأكدا. لقد أصبت في توقعي. أي توقع؟ أن الضوء يسير في خطوط مستقيمة. إنه لا ينتشر دون نظام في كل مكان، بل يسير في خط مستقيم من مصدره حتى يصل إلى الجسم الذي ينعكس عليه. أنت لا تراني الآن لأن عينك تصدر ضوءا يجعلك تراني كما يظن أكثر الناس، بل تراني لأنني أعكس الضوء الواقع علي. هذه هي العين، وهذا مجال رؤيتها، وهذا هو الجسم الذي ستراه، وهذا مصدر الضوء. إذا تغير الوسيط الذي ينقل الضوء فإن الخط المستقيم يتأثر، كأن ينتقل الضوء من الهواء إلى الماء، فترى الأشياء كأنها منكسرة، لأن انتقال الضوء عبر الماء يختلف عن انتقاله عبر الهواء، فكثافتهما مختلفة. هل فهمتما؟ هل لهذا علاقة بموضوع القمر الذي حدثتني عنه ونحن أطفال؟ بالطبع يا براء. القمر ليس مضيئا. القمر يعكس أشعة الشمس فنراه هكذا. حقا أنت مدهش يا ابن الهيثم. لم يكتف الحسن بن الهيثم بما توصل إليه من معرفة، فقرر السعي وتحصيل المزيد من العلوم، فسافر في طلب العلم وتنقل بين أرجاء الدولة الإسلامية. ولأنه عاش في فترة مزدهرة ظهر فيها كبار العلماء في الفلسفة والطب والكيمياء والرياضيات، فقد أقبل على هذه العلوم بهمة وعزيمة، وقرأ كل ما وقع تحت يديه من كتب، ثم قام بتلخيصها ووضع مذكرات ورسائل في موضوعات تلك العلوم، حتى ملأت شهرته الآفاق. ووصلت هذه الشهرة إلى الخليفة الفاطمي الحاكم بأمر الله، فقرر الاستعانة به. تفرغ الحسن بن الهيثم لتحصيل العلم والمعرفة، وتوصل إلى العديد من النظريات العلمية،
ووضع مؤلفات ورسائل وأبحاث، وبدأ اسمه يلمع بين علماء عصره، ووصلت شهرته إلى مصر، فسمع به الخليفة الفاطمي الحاكم بأمر الله. يبدو مما تقوله عنه أيها الوزير أنه عالم مهم. بالتأكيد يا مولاي، وهو زيادة على ذلك يتمنى القدوم إلى مصر. وما الذي أدراك؟ ألم أخبرك أنني قابلته يا مولاي، وقد دار بيننا حوار طويل. أنت إذا متخصص في الهندسة يا ابن الهيثم. الهندسة هي فرع من العلوم التي توصلت فيها إلى نظريات مهمة، ولكنني بالطبع أحاول البحث في كل فروع المعرفة والعلم. وهل يمكن للهندسة أن تخدم الناس؟ بالطبع. البناء مثلا يعتمد على الهندسة والحساب، الفلك، الملاحة، كلها أمور حياتية تعتمد في جزء مهم منها على الهندسة. أعانك الله ووفقك لتفيدنا بعلمك يا ابن الهيثم. قلت لي إنك وزير الحاكم بأمر الله، أليس كذلك؟ بلى، ولم أرغب في أن أمر بالشام دون أن أراك. أتعرف أيها الوزير، لو كنت بمصر لعملت في نيلها عملا يحصل به النفع في كل حالة من حالاته، عندما يزيد ماؤه ويفيض، وعندما يجف وينقص. كلام رائع، سأحرص على أن أبلغ الخليفة بذلك. وما هو هذا العمل؟ لم يفصح لي يا مولاي عما يفكر فيه، ولكن أعتقد أنه أمر مهم، لذا أبلغتك بما دار بيننا. حسنا حسنا، فلتنطلق قافلة غدا إلى الشام، وليأتوا بالحسن بن الهيثم إلى هنا، إلى مصر. إن كان يتمنى أن يساعدنا في السيطرة على ماء النيل الذي يفيض حينا ويجف حينا، فلنعطيه الفرصة في ذلك. سافر الحسن بن الهيثم إلى مصر، وعندما وصل استقبله الحاكم بأمر الله استقبالا مهيبا، وعامله بكرم بالغ. مرحبا بك في مصر أيها العالم الجليل، وشكرا لك لتلبيتك الدعوة. الشكر لك يا مولاي، لأنك منحتني فرصة كهذه. سيكون منزلك هنا. وسوف يتم توفير كل ما تحتاج إليه من كتب وأدوات لتساعدك في بحوثك ودراساتك، والأهم لتعينك على تحقيق مشروعك. أي مشروع؟ بلغني أنك تعرف حلا لنهر النيل يساعدنا على الاستفادة من النهر سواء فاض أو جف. هذا صحيح يا مولاي، ولكنها مجرد نظرية. جاء الوقت كي تتأكد من صحة نظريتك. ها هو النيل، لقد اخترت أن يكون منزلك يطل عليه مباشرة لتبدأ عملك فورا. ما الذي يضحكك؟ عفوا يا مولاي، لم أقصد شيئا، ولكن أنت لم تسألني ما هي نظريتي، وما إذا كانت الإقامة هنا مفيدة أم لا. أليست نظريتك مرتبطة بنهر النيل؟ هذا صحيح يا مولاي، بالطبع ستفيدني إقامتي هنا لبعض الوقت حتى أدرس انخفاض وارتفاع منسوب المياه في النهر، ولكن لابد أن أسافر إلى الجنوب لأرى على الطبيعة. ما الذي تفكر فيه يا ابن الهيثم؟ سد. سد؟ نعم، سد ضخم. يعتمد أهل مصر على الزراعة، وتعتمد الزراعة على ماء النيل. ولكن النيل يفيض أحيانا فيغرق الأراضي على جانبيه،
ويجف أحيانا فيعاني المزارعون من قلة مائه. إذا قمنا ببناء سد في جنوب مصر سنتمكن من التحكم فيما يأتي إلى مصر من ماء النيل. عندما يفيض الماء نحتجزه خلف السد حتى لا تغرق الحقول والقرى، وعندما يجف نفتح السد فيتدفق ما جمعناه من ماء وراءه ليزيد منسوب المياه في النهر. هذا كل ما في الأمر يا مولاي. أنت لست عالما. ماذا؟ نعم، أنت عبقري. كل ما تحتاجه سيكون تحت أمرك يا ابن الهيثم. أتمم دراساتك وقياساتك وحساباتك هنا، ثم أبلغني بالموعد الذي تفضله للسفر إلى الجنوب. كانت تلك اللحظة من أسعد اللحظات في حياة ابن الهيثم، فأحلامه العلمية تقترب من التحقق. وهكذا سافر ابن الهيثم إلى جنوب مصر. إلى أسوان. وهناك عاين الموقع على الطبيعة ليبدأ في التنفيذ، ولكن مستحيل. ما هو المستحيل يا سيدي؟ المشروع الذي أفكر في إقامته مستحيل التحقق. لماذا؟ إن إقامة أي بناء على النيل هو أمر صعب التحقق. المساحة كبيرة والماء سيكون عائقا. ألم تقم بحساباتك من قبل؟ النظرية أمر والتطبيق أمر آخر. ما زلت متأكدا من أن نظريتي صحيحة. ولكن ماذا؟ أليست النظرية صحيحة كما تقول؟ أعتقد هذا يا مولاي. ما المانع إذن من البدء في المشروع؟ إنه يحتاج إلى إمكانات ضخمة. قلت لك سأوفر لك كل ما تحتاجه. مهما حاولنا يا مولاي لن يكون الأمر سوى إضاعة للوقت. النهر كبير، ربما يأتي زمن تتطور فيه أدوات البناء فيتمكن البناؤون من إقامة السد الذي أفكر فيه، ولكن لن يكون من السهل بناء أي جسم على النهر في الوقت الحاضر. هل كان من الصعب بناء هذه الأهرامات منذ آلاف السنين؟ إن بناءها سر هندسي يا مولاي، ولذا فهي معجزة معمارية. ألا ترغب في صنع معجزة معمارية خاصة بك أنت أيضا؟ كنت أتمنى يا مولاي، ولكنني أعرف أن المحاولة ستفشل. وأنا أيضا كنت أتمنى أن يخلد التاريخ اسمي بهذا البناء، ولكن سوف أجد طرقا أخرى لتخليد اسمي. والآن يمكنك الانصراف يا ابن الهيثم. هل أجهز نفسي للعودة إلى الشام ومغادرة مصر يا مولاي؟ لا، بل ستظل معنا هنا أيها العالم الكبير، فنحن ما زلنا نريد الاستفادة منك. شكرا يا مولاي. أدرك ابن الهيثم أن قرار الحاكم بأمر الله بإبقائه في مصر هو عقاب لا مكافأة، فقد أسند إليه الخليفة مهام إدارية في دواوين الدولة، ولم يكن العالم مستعدا لمثل هذا العمل، فقد كان يستغرق وقتا طويلا ولم يعد يقوى على مواصلة البحث العلمي والتجارب فيما يتبقى له من وقت. وأحس عالمنا الكبير أنه في مأزق، فهو لا يجرؤ على رفض طلب الخليفة المعروف ببطشه، ولا يتمكن في نفس الوقت من الاستمرار في هذا العمل، فكيف سيتصرف في هذه الوقت؟
والغرب لهم يدين والغرب لهم يدين. وقع العالم الكبير الحسن بن الهيثم في مأزق، فقد غضب منه الخليفة الفاطمي الحاكم بأمر الله لأنه لم يستطع بناء سد على النيل جنوب مصر. وكانت نتيجة غضبه أن قام بتعيين ابن الهيثم في وظيفة لا تناسبه بديوان الدولة، وأصبحت تلك الوظيفة تشغل وقت عالمنا كله، فلم يعد يتمكن من الاهتمام بعلمه ونظرياته. ولأن الحاكم بأمر الله كان معروفا ببطشه ومزاجه المتقلب، لم يتمكن الحسن بن الهيثم من الاعتذار إليه عن قبول هذه الوظيفة. ماذا؟ أتجرؤ على رفض الوظيفة التي عينتك فيها؟ أيها السجان! أمر مولاي. اذهبوا به وألقوه في السجن العميق. لا لا لا، أرجوك يا مولاي، ما زال أمامي الكثير في الهندسة والبصريات والرياضيات لم أحققه. أرجوك يا مولاي، أرجوك. هيا لا هيا. لا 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 لا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أنت بخير يا ابن الهيثم؟ من؟ أنا جارك. كنت مستيقظا وسمعت صراخك. وما الذي يوقظك حتى ساعة متأخرة كهذه؟ اعتدت أن أصلي قيام الليل. بارك الله فيك، بارك الله فيك. الحمد لله أنا بخير. الحمد لله. ظننت أن مكروها أصابك أو لصا هاجمك أو ماذا؟ أو أنك لا قدر الله جننت. جننت؟ نعم. فما الذي يجعل شخصا يصرخ هكذا في آخر الليل إلا لسبب من هذه الأسباب؟ جننت. جننت. شكرا لك يا جاري العزيز، شكرا لك. أريدك أن تحكي للجميع ما سمعته الليلة، وغدا سترافقني إلى الديوان. لماذا؟ سيعتقدون أنك... أرجوك أرجوك، وليظل هذا الطلب سرا بيننا، إنها خدمة لن أنساها. كما تريد. لابد أن أنصرف الآن، فالسهر ممنوع كما تعلم، بأمر الحاكم بأمر الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جننت جننت. عظيم عظيم. كان الحسن بن الهيثم يفكر في حيلة تعفيه من منصبه في ديوان الدولة دون أن يغضب الحاكم بأمر الله، فماذا فعل؟ تأخر الحسن اليوم. ليست عادته، أمر غريب فعلا. ابتعدوا عني، اتركوني اتركوني. ما هذا الصياح؟ تعال لنرى. ابتعدوا عني، ابتعدوا عني، لست مجنونا. ابتعدوا ابتعدوا. ما الأمر يا ابن الهيثم؟ يتهمونني بالجنون، تخيل. من يجرؤ على هذا؟ أنا. أنت لا تعرف ماذا فعل. ماذا فعلت؟ سأريك ماذا فعلت. ما هذا؟ انزل يا سيدي، ستسقط أرضا، وأنت شخص عجوز لن تتحمل السقوط. ولكني أيضا لا أتحمل الظلام. وما علاقة ما تفعله بالظلام؟ وأي ظلام تقصد؟ نحن في وضح النهار. ولهذا أحاول الوصول إلى الشمس. الشمس؟ نعم، لأخذ منها قطعة بهذه المغرفة. وماذا تصنع بقطعة من الشمس؟ وهل يستطيع أحد الوصول إلى الشمس؟ هل جننت أنت الآخر؟ أرأيت أنت أيضا تتهمني بالجنون. حسن، أنت أعقلنا جميعا. أخبرني، ماذا تصنع بقطعة الشمس؟ سأحتفظ بها في هذه الحقيبة القماشية، وأخذها إلى المنزل لتضيء لي المكان ليلا، وهكذا سيصبح وقتي كله نهارا. ولن أحتاج إلى النوم بما أننا ننام في الليل. وسأخذها معي عندما أخرج ليلا. فلن يعترض أي جندي على خروجي، لأنني في النهار ولست في الليل.
ألن تحترق الحقيبة القماشية من قطعة الشمس هذه؟ لو تفوتت بكلمة أخرى سأتهمك أنت أيضا بالجنون. إنني أسايره يا صديقي، أسايره. ولكن هل ستتهمه بالجنون؟ أعني هل ستشكوه إلى أحد؟ بالطبع سأبلغ الوزير المسؤول عن الديوان بما حدث، هذا إن لم يكن قد عرف أصلا. لم يكن ادعاء الحسن بن الهيثم للجنون إلا حيلة ذكية ليقاوم الظلم الذي وقع عليه من الحاكم بأمر الله. وانتظر الحسن رد فعل الخليفة. أمر غريب. طبعا يا مولاي، لقد خسرنا عالما كبيرا. أي عالم؟ الحسن بن الهيثم يا مولاي. عالم فاشل فاشل. أنسيت نظرياته عن السد والنيل؟ لم يحقق منها حرفا واحدا. أذكر أنه قال إنها صعبة التنفيذ في الوقت الحالي، وربما تحققت في زمن قادم. وهل سأعود للظهور في زمن قادم؟ سحقا سحقا، لا تذكرني بهذا الأمر. أعتقد أن ما أصاب ابن الهيثم هو بسبب ضغط العمل، فهو في النهاية عالم وليس موظفا. قلت لك لا تصفه بالعالم مرة أخرى. عذرا يا مولاي. حسنا حسنا، بما أنه جن فقد أصبح خطرا، لذا يجب أن يعزل عن الناس. أمر الحاكم بأمر الله أن يتم تعيين حراس على منزل الحسن بن الهيثم، وصادر أمواله وعزله في منزله مانعا إياه من الخروج. ولكن الحسن بن الهيثم استغل هذه الفرصة لمزيد من التأمل وصفاء البال. ماذا يفعل؟ يمارس مزيدا من الجنون. كيف؟ إنه يكتب على الحائط. لقد ساءت حالته. كان قرار الحاكم بأمر الله بعزله في منزله قرارا حكيما. أخشى أن تسوء حالته أكثر فيبدأ في مهاجمتنا. ولم تعتقد أنهم منحونا سلاحا لندافع به عن أنفسنا بالطبع؟ ترى ما هذه الرسوم الغريبة التي يرسموها على الحائط؟ ربما تكون هذه هي طريقة الإبصار، ولكن هذا الاكتشاف يفوق كونه مجرد تحليل لنظرية الإبصار. إن الصور يمكنها أن تنتقل من مكان إلى آخر ويكلم نفسه أيضا. لا عليك لا عليك، مهمتنا حراسة المنزل وليست مراقبة ساكنه. مات الحاكم بأمر الله، مات الخليفة. يا أهل مصر المحروسة، لقد توفي الحاكم بأمر الله، لقد مات الخليفة. ماذا نفعل؟ كنا نقف هنا بأمر الخليفة، والآن هل ما سمعته صحيح؟ نعم. والآن فلنعد من حيث أتينا. أشتم رائحة الحرية. انتهت فترة عزل الحسن بن الهيثم بموت الحاكم بأمر الله الذي أصدر عليه هذا الحكم. لا فائدة الآن من استمرار ادعاء الجنون يا ابن الهيثم، فقد عاد إليك منزلك. لا أريد، سأبحث عن منزل آخر. اختار الحسن بن الهيثم منزلا قريبا من الجامع الأزهر، وأقام هناك ما بقي له من العمر، يبحث ويجرب ويؤلف، وتوصل إلى كثير من النظريات في الفلك والطب والبصريات والهندسة، وظل منشغلا بالعلم حتى وفاته عام 430 من الهجرة. وكان ابن الهيثم سابقا لعصره، فقد تحققت نظريته في بناء السد على النيل، ولكن في زمن سمحت فيه تقنيات البناء بذلك، كما كانت نظريته في الضوء وانعكاس الخيالات المقلوبة مقدمة لصناعة كاميرا التصوير الفوتوغرافي. وكان دائما يقول: سعيت دوما نحو المعرفة والحقيقة، وآمنت بأني لكي أتقرب إلى الله يجب أن أفيد البشرية بما عرفته من علوم ومعارف.
المسلمين اللهم زدني علما العالمين وانفعني بما علمتني والغرب واجعل ما علمتني نفعا كبيرا لي